في تساؤلات كتيرة عن الكحة الجافة أو الكحة الناشفة المنتشرة بشكل واضح وملحوظ في اليومين الحاليين والفترة اللي فاتت. الكحة الجافة المقصود بيها اللي هي مش مصحوبة ببلغم، مفيش إفرازات يعني موجودة معاها، وبتكون كحة مزعجة ويعني بتضايق لأنها مستمرة وبتحصل يعني صبح وليل، بتكتر كمان أكتر في وقت الليل. يعني في الأغلب بيكون وراها واحد من الثلاث فيروسات اللي منتشرين في الوقت الحالي. فيروس الإنفلونزا طبعا هو الأكثر شيوعا يعني في الوقت الحالي. أنا بتكلم على المرحلة اللي هي احنا في شهر ديسمبر وابتدت من وقت الخريف ودخلت الشتاء. في معظم أنحاء العالم يعني ده حاصل، الإنفلونزا وكمان الكوفيد والار اس في. يمكن الار اس في مش كل الناس على درايه ايه هو الار اس في، كان ليه حلقه قبل كده ممكن نرجع لها. هو فيروس تنفسي برضه بيسبب اعراض تشبه اعراض البرد، وممكن يعني خطورته انه بيسبب التهاب رئوي فيروسي. طيب الثلاث فيروسات دول يعني مضادات الحيويه مش بتشتغل على الفيروسات، فمش بالضروره ان نكون يعني نحتاج لمضاد للحيويه. لكن عادة أدوار البرد الفيروسية الإنفلونزا أو يعني ما شابه الإنفلونزا والكوفيد والار اس في هي بتحتاج يعني تقوية المناعة، ناخد فيتامين دي وممكن بعض الحاجات اللي هي بتزود المناعة شوية زي الزنك، والراحة والمشروبات الدافية، وعلاج الأعراض الحرارة يعني الصداع الوجع اللي في الجسم، الحاجات دي كلها. وطبعا لو في أي أعراض رئوية نسرع بإن احنا نشوف دكتور بسرعة، لأنه ممكن تقلب بالتهاب رئوي. لو الدكتور شخص حالتنا انه في حاجه اسمها secondary bacterial infection او يعني اصابه بكتيريه بتعقب الاصابه الفيروسيه، هيكتب لنا على مضاد حيويه وممكن يكون بيشتغل في الحالة دي. لكن يعني الكحة الجافة اللي مش مصحوبة ببلغم أو بإفرازات هي سببها في الأكتر فيروسي، وبتستمر شوية بعد انتهاء الدور اللي هو بيقعد له حوالي أسبوع تقريبا. بتستمر الفترة ممكن تقعد 4 أسابيع أو 5 أسابيع. دي بيكون سببها التهابات الحساسية اللي حاصلة ما بعد مرحلة الفيروس. أدوية الكحة الأشربة والحاجات دي بتفيد، بتهدي، خاصة يعني الحاجات اللي فيها كودين، بس مش كل الأماكن يعني بينفع وجود أو الحصول على الكودين بسهولة، لكن على حسب توجيهات الدكتور المتابع أو الصيدلي، على حسب ما بتمنى الشفاء.